السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا صلوا على النبي يا جماعة، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. طبعا النهاردة هنعمل مع بعض الغدا الجامد ده روتين جامد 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 بجد، روتين يعني. حبيت ان انا اعمل غدا سريع كده واعمل برضو حلو حلو حادق يعني. طبعا النهارده هنعمل مع بعض الغدا الخطير ده. بصوا مش قادره اقول لكم، انا من عشاق الاكل دي، من عشاق الاكل النواشف بمعنى اصح. طبعا وحتى برضو البيت عندي بيحب النواشف. طبعا هنعمل مع بعض الكفته الجامده دي. بصوا جامده ومتماسكه وما بتفكش خالص، وما شاء الله مش قادره اقول لكم يعني، متحمره على البوتاجاز مش في الفرن. ونعمل مع بعض مهلبيه قمر الدين. طبعا هنبتدي بقى مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه معايا المبشره، وقشرت كام بصلايه كده. طبعا قشرت حوالي كيلو الا ربع كده من البصل، او نص كيلو بصلتين كده. ابشرهم بقى بالمبشره. طبعا عايزه تضربيهم في الكبه اضربيهم، بس انا بشرتهم في المبشره اهي. وهنزل بقى ب... يعني بعودين كده من البقدونس او الكزبره اللي عندك حطيه. بس انا ايه حطيت يعني ايه زي عودين كده من البقدونس، قطعتهم تقطيعه صغيره. ونزلت بالملح والفلفل الاسمر والسبع بهارات، اهو السبع بهارات اللي انا عاملاها معاكم. بص بقى، ولا حطيت بقى خلطة كفتة ولا حطيت اي حاجة خالص بصراحة، ولا بيكنج باودر ولا اي حاجة. ان شاء الله كانت جميلة وبتكتب، واحلى ما انت ما بتاكليها عند الحاجة بره. خطيرة بجد يعني، حلوة اوي شكلها يدل ان هي حلوة. طبعا دعكت البصلة كده بعود الخضرة بالفلفل الاسمر بالسبع بهارات بالملح. ونزلت عليهم كان عندي كده حوالي نص كيلو شوية كده من اللحمة المفرومة، مفرومه فرم ناعم. طبعا بقى ايه، بصوا مجدعتكم عشان الكفته ما تفكش منك، ان انت لازم تخلي ليها عرق. ادعكي فيها على قد ما تقدري. طبعا بصوا قعدت ادعك فيها جامد، بس انا فصلت الكاميرا. حاولي ان انت يعني تهريها جامد في التوابل كلها في بعضيها، بحيث ان انت تخلي ليها عرق، ليها مطه كده، بحيث ان هي ما تفكش معاكي. نجاح الكفته في كده. بصوا جبت بقى انا ايه، ما عنديش عصيان خله ولا اي حاجه. جبت المقورة، ومن تحت بقى من المقورة كده بقيت اصبع عليها، على حرف المقورة من تحت. بصوا اي حاجة صبيها على اي حاجة، ان شاء الله على حرف شوكة، على ايد بتاعة الشوكة، ايد بتاعة المعلقة. صبعها على اي حاجة، اهم حاجة ان انتي بس انا بحب اصبعها ليه؟ لما بتكون مفتوحة كده من جوه. طبعا السوا بيخش فيها من جوه، ما بتبقاش مكتومة، بتبقى زي بره بالظبط. لو عندك بقى عصيان شيش ولا حاجة صبعي عليها يعني عادي. المهم طبعا انا صبعتها. جبت صينية ممسوحة كده مسحة من السمنة بسيطة، لان انا هدخلها الفرن على الشبكة. يا دوبك بس تجيب المية بتاعتها، بعد كده هطلعها على النار على البوتاجاز من فوق، لان البوتاجاز عندي مش كان فاضي. لكن انا لو بوتاجاز فاضي حطيها على النار من فوق، وطي عليها النار. هتجيبي السوائل بتاعتها، قلبي بقى لغايه ما تشوحيها وتنشف السوائل دي فيها، وتتشوح كده، تتشوح في السوائل اللي نزلت منها، هتبقى خطيره. طبعا انا حطيتها بس في الفرن حوالي 5 دقايق كده، وبعد كده طلعتها كملت تسويتها على البوتاجاز من فوق. وهنا بقى جبت بطاطس وبتنجان وفلفل عشان اعمل بقى لزوم المسقعه. قلت اقشرهم بقى ايه، بطاطس لوحدها والبتنجان لوحده وكده، والشطه اهو. طبعا الاكله دي بصوا مش قادره اقول لكم، احنا من عشاقها، والاكله دي حلوه وخفيفه. وطبعا انا بعملها بطريقه صراحه خطيره جدا. بصوا اذا قطعت الحاجات اللي انا هقليها، طبعا هاخدها بقى اغسلها غسله كويسه، ونقعت البطاطس في ميه ايه عشان ما تسمرش. طبعا مش هتلحق ان هي تسمر، لان انا خلاص ولعت على الزيت على طول. ايه هنزل بقى بالبطاطس تتقلي اهو. ولعت على البطاطس. وهنا ايه، جبت حله احط بقى فيها شويه من الزيت. بصوا ده قمر الدين، قمر الدين. لو انتوا فاكرين اللي شاف معايا الفيديوهات لما كنت بفرز المشمش، ده طبعا طلعته بقى ايه، بقى له جسام اهو،
طلعته كان قبل رمضان برضو، كنت مفرزاه قبل رمضان بحاجات بسيطه. طلعت بقى كيسين وقلت بقى ايه اعمل مهلبيه قمر الدين بقى احنا داخلين بقى على ايام رمضان بقى والايام الحلوه دي. نعمل بقى شويه قمر الدين كده، مهلبيه قمر الدين. طبعا في الحله التانية دي حطيت شويه من الزيت، وكنت انا بقى ايه مسكت كام فص توم كده في قلب الهون، دقيتهم نعمتهم يعني، دقيتهم دقه كويسه، وهنزل بيهم بقى على الزيت بحيث ان انا ايه اصفرهم واخليهم ياخدوا لون حلو كده اهو. طبعا هضرب بقى شفشق طماطم يعني عشان اصفيه بقى. انزل على التوم، بصوا اول ما التومه تاخد بس لون كده تدبل بس كده، مش تحمر، تحس ان هي اصفرت كده معايا. انزل بقى بصفي بقى شفشق طماطم كده اهو، ضربت شفشق طماطم. طبعا دي تسبيكه صلصه المسقعه. وفي نفس الوقت بقى انا مولعه البطاطس، هقلي بقى البطاطس والبتنجان والفلفل كده ورا بعض. وهنا ايه تكون الصلصه ايه استوت اتسبكت يعني. يبقى انا كده ايه يعتبر خلصت المسقعه. هنا بقى هدخل بقى على ايه مهلبيه قمر الدين. انا ده كله بفكك القمر الدين. طبعا انا حطيت كيسين من اللي انا كنت عاملاهم، حطيتهم في قلب وحطيت عليهم 3 كوبايات من الميه، ولعت عليهم الايه البوتاجاز. اول ما حسيت ان هم فكوا جبت بقى الهاند بلندر او في الخلاط، واضربيهم ضرب ايه ضرب مبرح كده، بحيث ان انت ايه تنعميهم تنعيمه كويسه. فانا ضربتهم بالهاند بلندر والحله ده كله متولع عليها. اول ما يغلي هنشوف بقى نحط ايه عشان نعمل بقى شويه مهلبيه قمر الدين زي ما شفتهم كده في اول فيديو. طبعا كان ايه كان بدأ يغلي، انا فصلت الكاميرا طبعا ورجعت. حطيت بقى السكر، هقلب بقى تقليبه كويسه لغايه ما ادوب السكر كده. طبعا بصوا شايفين اللون ما شاء الله، لونه جميل، ولا تلج بقى غير طعم ولا اي حاجه، وما شاء الله مزز كده. بصوا مهلبيه قمر الدين فكرتني بروايح رمضان. يعني مش قادره اقول لكم التفريزات دي بتنفع معانا. وبصوا مع اي ست بيت التفريزات دي حلوه ليها، في اي وقت بتطلع وبتعمل، مفيش حاجه بتبقى ممنوعه. مفيش وقت مثلا ما فيهوش مشمش وعيالك طلبوا مثلا مهلبيه قمر الدين، انت حابه تاكلي قمر الدين، سواء بقى عصير سواء مهلبيه، هتطلعي من الفريزر وهتعملي. التفريزات حلوه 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 لكل ست بيت. تابعي معايا الايام الجايه دي، يعني هنزل فيديوهات كتير تفريزات هتعجبكم. وفرزي لو بكميات قليله، بس اسمي برضو الفريزر بتاعك يبقى فيه حاجات كتيره. لو هتجيبي حاجات بسيطه، لو هتجيبي في ايام ما يكون فيها الحاجه بيبقى الحاجه قبل ما بتيجي تخلص كده، يبقى الحاجه سعرها بينزل. جيبي شويه وخزيني من كل حاجه، طماطم بقى مش دخوخ، كل حاجه تلاقيها في بيتك. طبعا هنا ايه عشان ما اطولش عليكم، جبت بقى حوالي 4 معالق من النشا كده في ربع كوبايه ميه، ودوبتهم كويس جدا. اول ما المشمش غلي رحت نازله بيهم، ربط المشمش بايد بقى، نزلت بالنشا وبايد ايه بالمعلقه بالاسباتيولا. وبعد كده رحت جايبه اول ما غليت ومسكت كده ربطت ومسكت، رحت نازله بكيسين فانيليا وكده خلاص طفيت عليها. طبعا غرفتها اهي في الطباق ما شاء الله جميله. وادي الكفته كنت طلعتها بقى من الفرن قعدت 5 دقايق، طلعتها فوق على العين احمرها بقى ايه. بصوا شايفين لونها خطيره بجد، تستاهل. وريحتها بقى كانت قلبة الدنيا. كانت محتاجه بس حته فحمه، بس صراحه لقيت الفحم عندي خلص، حطيتها في قلبيها. كانت بقى ايه كاني بقى جايباها من عند الحاتي بالظبط. وهنا التخديعه كانت اتسبكت، حطيت لها بقى انا شويه بصمانه فاصله القمر، شويه كمون وشويه ملح وندعه فلفل اسمر صغيره. انا بحط المسقعه فلفل اسمر، جربيها كده هتعجبك قوي. طبعا وقلبت بقى التسبيكه لما نشفت خالص، رحت حاطه بقى ايه البطاطس والبتنجان والفلفل اهي. هدي بقى النار، البطاطس والبتنجان والفلفل يتشربوا كده من الصوص ده اللي هو الطماطم، وبعد كده هطفي عليها. وكده المسقعه معايا خلصت، وادي الكفته والقمر الدين. وكده الايه الفيديو بتاعي الروتين بتاعي. بصوا بقى احلى مسقعه تستاهل بقكم. انا مش كتار، انا مش عملت كتير، عملت على قد كده، بس ما شاء الله خطيره بجد بجد بجد، تستاهل بقكم. ايه رايكم بقى؟ بصوا طالعه بقى موجوجه كده، عايزه عيش بقى وبصل وجرجير كده وتقعدي تاكلي كده بألف هنا وشفا. منازل الصحة يا رب والعافية على كل من كل. أنا أسجل طبعا بعد ما اتغدينا، على كل من كل الأكل ده. طبعا وأدي الكفتة بصوا مولعة
خطيره. مش هجيب معلقه بقى واطلع بالمعلقه، اعملها اطلع بقى ايه مستعجله عشان اصور واخلص تصوير عشان احط الغدا. ايه رايكم بقى في الكفته؟ بصوا خطيره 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 من هنا للسنه الجايه. هنزل بقى بشويه خضره كده اكسر اللون. طبعا ايه رايكم بقى النهارده في المسقعه وفي القمر الدين وفي الكفته؟ كده الفيديو بتاعي انتهى، واتمنى ان انا كنت خفيفه كده على قلوبكم، واتمنى ان انتوا تجربوا اللي انا عملته. وجربي خليكي معايا عشان تشوفي التفريزات وتشوفي تفريز المشمش ده ان شاء الله. هفرزه تاني جديد برضو معاكم، وهعمل معاكم تفريزات كتير. كملي معايا الفيديوهات وانتي تابعيني. لو انت مش مشتركه تشتركي، ولو مشتركه ما تنسيش تفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل اشعار مني، عشان لو ما فعلتيش زر الجرس مش هيوصلك اشعار مني، هيجيلك فيديوهات متاخره، عشان تبقي معايا في الفيديوهات الجديده ان شاء الله. وكل سنه وانتم طيبين بمناسبه ان شاء الله الليله دي، ليله اول يوم في رجب. ما تنسوش الدعاء يا جماعه. طبعا وادعوا لي دعوه حلوه كده من قلبكم، ربنا يهون عليا الايام دي. وكده الفيديو بتاعي انتهى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.